مرحبا بكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى الف خير. البنات اليوم راح نديروا كيفيه العنايه بالبشره، راح نعطيكم لا ميثود تاعي كيفاش نعتني بالبشره تاعي. راح نقدم لكم لي برودوي اللي نستعملهم خطوه بخطوه. نتمنى ان الفيديو يعجبكم وتستفادوا منه. نتلاقاو بعد الجينيريك، يلا تابعوني. دونك البنات لو بروميير برودوي اللي نستعملو من لا روش بوزي، هذا سبق ودرت عليه فيديو البنات. هذا سان جيل نيتوايون تري بيان فريمون. شوفوا إلي توب. هذا هدرت عليه من لا روش بوزي لي بيكار جيل لافون، راكم تشوفوا فيه. هذا واش ندير الصباح نغسل به الوجه تاعي، البشره تاعي. علاش؟ لانه هذا يعتني بالبشره، يخلي لكم يعني لو بي اش يكون نوتر، ما راحش اغريسي لا بو تاعكم، وكذلك راح يعطيكم اون بو دوس، وكذلك راح يعطيكم اون بو خاليه من العيوب، يعني كو سوا اللي عندها لا بو سيش ولا لا بو غراس، بو امبورط لا بو اللي عندكم، لانه هذا يستعمل بور تو تيب دو بو، حتى بور لي بيبي نستعملوه نوريسون، راكم تشوفوا بور لي زونفون اي ادولت. هذا يلي تري بيان. سبق ودرت عليه فيديو، نعرفوا انه لا مارك لا روش بوزي سي اون تري بون مارك. دونك واش ندير؟ نغسل وجهي اولا بهاد لو جيل نيتوايون. الان راح نمروا لا دوزيام ميثود، واش راح ندير ابخي اللي غسلت الوجه تاعي بهذا لو جيل نيتوايون. يلا تابعوا معايا الفيديو البنات. لو دوزيام برودوي اللي راح نستعملوه هو هذا ليكرون توتال من فيشي. كتير سالتوني على ان ايكرون توتال يكون مليح البنات. هذا الاف بي اس تاعو يعني لا بروتيكسيون تاعو راهي 50، يعني يحمي البشره مليح من اشعه الشمس، ايديال سولي. هذا نستعمله بعد ما نظفت البشره تاعي، نوضع كميه على كامل لابو. عندي ملاحظه البنات، كي ديروا ان ايكرون توتال لازم تخلوه على الاقل دقيقتين. ندير ليكرون توتال تاعي نخليه دقيقتين على البشره تاعي، هكذا باش هكذا لابو تاعي الفا ابسوربي هذا لو برودوي تاع ليكرون توتال. داكور. الان راح نزيدو واش راح ندير كوم برودوي، كوم تروازيام برودوي. تابعوا معايا الفيديو البنات. troisième برودوي البنات من هذا غارني سكين اكتيف نوري اي ريبار. هذا مخدوم او ميل دو فلور، فيه 96% دانغريديون ناتوريل. هذا كريم دو جور فيجيتال. بعد ما درت ليكرون توتال تاعي نوضع كميه من هذا لا كريم ايدغاتونت تاعي. لازم ديروا كريم ايدغاتونت البنات، ودائما نقول لكم قروا اسكو مكتوب فيه، يعني تيستي ديرماتولوجيكمون. داكور. هذه لازم تشوفوها دائما في لي كريم. هذه قلت لكم خاليه من البارابين، فريمون سي جور اون كريم بريسك نقولوا ناتوريل. هذه كتير تكلمت لكم عليها، هذه خاصه بالبشره الجافه البنات، هذه خاصه بالبشره الجافه. دونك بعد ما درت ليكرون توتال تاعي واش ندير ما كريم هيدراتونت من غارني سكين اكتيف. نزيدو نشوفوا لو برودوي سويفون. دونك البنات بعد ما درت كامل هاد لي برودوي، سيتادير غسلت وجهي بلو جيل نيتوايون ودرت ليكرون توتال ودرت ما كريم هيدراتونت، ابري واش ندير لو ماكياج تاعي بيان كوم يلفو، سيتادير ندير مون فون دو تان اللي يخرج على الوجه تاعي، ندير لونتي سيرن تاعي، ندير اون بودر، وندير كذلك ايلاينر تاعي والغسيل. داكور البنات، هذه هي المراحل. انا سادي كون جو ماكي ندير ان ماكياج ليجي تاع تو لي جور، هكذا ميم لابو تاعي جو في با لابيمي. اوكي. هذه فيما يخص العنايه بالبشره في الصباح قبل ما نخرج. فوالا سكو جو في. نعاود نغسل وجهي افيك ان بون جيل نيتوايون، نخلي لابو تاعي ترتاح 5 دقائق، ندير ليكرون توتال تاعي نخليه دقيقتين 2 مينوت، من بعد ندير لا كريم هيدراتونت كريم دو جور نخليها ايضا بوندون 3 مينوت، من بعد ندير لو فون دو تان تاعي، ندير كذلك لونتي سيرن، لايلاينر، لو ريسيل تاعي،
et le farajou ou le tour est joué. داكوغ هكذا نفوت اون جورني مليحه، لو ماكياج تاعي ما راحش يروح لي ولا نحس باللي البشره تاعي ماهيش مليحه. وكونترير انا عندي الحمد لله لو ماكياج تاعي يبقى لي توت لا جورني. الان راح نعطيكم كيفاش نحتانوا بالبشره تاعنا لو سوار. تابعوا معايا حتى الاخير. دونك البنات ابري اون جورني بلو ماكياج اكسيتيرا، واش ندير كي ندخل للدار؟ لازم نديماكيي بماء الميسيلير، هذا راه قريب يكمل لي للاسف الشديد. داكور دائما مع غارني سكين اكتيف، هذا ماء الميسيلير فريمون ينظف مليح مليح البشره. ندير ان ديسك ديماكيون وننظف به البشره تاعي. داكور كيما راكم تشوفوا من غارني سكين اكتيف، هذا ماء الميسيلير. داكور جو مو ديماكي به. ابري واش راح ندير البنات كي نديماكيي الوجه تاعي بماء الميسيلير؟ نستعمل هاد لو جيل سيتادير هذا تاع الفحم، غسول الفحم كيما راكم تشوفوا دائما من غارني سكين اكتيف. هذا 3 زون، ديروا به غسول نظفوا به البشره تاعكم، يعني تزيدوا تنظفوا به البشره تاعكم بعد ما درتوا لو ميسيلير. انا نزيد ننظف به البشره تاعي، نوضع كميه على الوجه تاعي، نخليه يعني ابوبري 5 دقائق ونغسل. ما نديرش ان غوماج، لا لو غوماج نديرو مره في الاسبوع، مثلا نهار الجمعه من ما نكونش خارجه ولا ما غاديش ندير المكياج تاعي، لانه كي ديروا لو غوماج ما لازمش تعرضوا لاشعه الشمس. دونك هذا نديرو كوم ان ماسك، نخليه لمده 5 دقائق ونغسل البشره تاعي عادي. بارابور لو غوماج تقدروا تستعملوا هذا مره في الاسبوع، كيما تقدروا تستعملوا هاد لو غوماج مي لوريال، هذا نديرو كذلك مره في الاسبوع. وكامل هاد لي برودوي راني سبق وتكلمت عليهم، اللي تحب يعني تعرف عليهم اكثر. هذا مي لوريال سي ان غوماج مخدوم بالحبيبات تاع لافوكا. لو غوماج نديروه مره في الاسبوع البنات، ما ديروش عده مرات، صوف اللي عندها البشره دهنيه. اللي عندها بشره دهنيه دير لو غوماج دو فوا. دونك واش ندير لو سوار؟ هذا قلنا مره في الاسبوع فقط. رانا الان مع لا روتين تاعنا اليوميه. دونك قلنا بعد ما ديماكيت بماء الميسيلير نستعمل هذا تاع غارني، نوضو على كامل الوجه تاعي، نخليه يعني 3 مينوت حتى 5 مينوت ونغسل. ما نديرش ان غوماج، نخليه ديريكتومون باش يزيد ينظف لي البشره تاعي مليح. داكوغ هذا نخليه بور 5 مينوت. من بعد واش راح ندير؟ نعاود ندير لا كريم نعاود ندير لا كريم هيدراتونت تاعي من غارني سكين اكتيف او ميال دو فلور. هذه نديرها تاني في الليل، elle va hydrater la peau تاعي. فوالا كاين كل وحده واش دير كوم كريم، كل وحده عندها بوتيتر لا كريم تاعها. كاين اللي عندها لا بو غراس. ليسونسيال حبيت فقط نوضح لكم كيفاش ديروا لا روتين تاعكم، اون روتين يعني يوميه سولون لي برودوي اللي عندكم. فوالا هذه هي البنات. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم ونال الاعجاب تاعكم باش تعرفوا كامل لي برودوي اللي نستعملهم مع روتين دو تو لي جور. اذا عندكم اي اسئله خلوهم لي في التعليقات نجاوبكم ونقول لكم كامل تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.